انا قلت هلاقيكي نايمه. ما انا من امتى بيجي لي نوم وانتي لسه بره؟ طب يلا قومي نامي بقى، انتي ما نمتيش من امبارح. مش جالي نوم، بعدين كنت عايزه اقعد معاكي شويه. بعدين لما تنامي انا مش هموت يعني. بعد الشر عليكي، اوعي تقولي الكلمه دي تاني، انتي فاهمه ولا لا؟ ايه كمان، انا كنت بهزر. الموت مش بيلعب معانا عشان نهزر فيه. بعدين انتي لسه صغيره والدنيا كلها قدامك. انتي قلبتي الموضوع جد كده ليه؟ ما كانتش كلمة. خلاص تعالي نتكلم جد شوية. هو انتي هتفضلي لحد امتى قاعدة لي كده؟ لا عمري شفتك معجبة بمز، ولا قفشتك بتتكلمي في التليفون بالليل وأول ما ادخل عليكي تقفلي السكة. ايه؟ يبقى اللي في دماغي كان صح. هو ايه اللي في دماغك؟ كيمي. ايه؟ راجل موز. راجل مين؟ اللي قابلناه في المطار، هياخدك مني وانت عايز تطمني عليا. قومي يا بت انتي، قومي، انا غلطانة اصلا ان انا بتكلم معاكي، قومي. انتي عارفة ان انا بحب ضحكتك قوي، وببقى حجاني لما بحس انك متضايقة. حبيبتي. باي، تصبحي على خير.